السلام عليكم، مرحبا بكم. رجعنا لكم مره ثانيه في فيديو جديد على قناه ماريا أوندنابا. كنرحب بكم مره ثانيه في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله عندنا واحد العزومه ديال الاصدقاء ديال الزوج ديالي، غادي نديروها ان شاء الله في الطبيعه. واول حاجه بغيت نصايب معكم اليوم وهي الحريره، ان شاء الله الحريره مغربيه غادي نصايبوها ان شاء الله. هي جهزت الحاجات ديالي كلها هنا. عندي هنايا الطماطم اللي غادي نطحنها، عندي هنا الكرافس والقزبر والمعدنوس حتى هما غادي نطحنهم، عندي هنا العطريه، عندي هنا الزنجبيل، عندي البودره ديال الثوم، وعندي الكركم والملحه والفلفل الاسود والابزار، عندي زيت الزيتون. غادي ندوز معكم هنايا درت الحمص وقطعات نتاع اللحم، قطعات اللحم مع عظام، وعندي هنا 2 بصلات، وعندي العدس. طبعا العدس غادي نخليه هو الاخير، وغادي ان شاء الله الرحمن الرحيم واش نخليه هو الاخير لان هنا العدس عندنا كيطيب بسرعه، وانا ما نبيش يهرى ليا في الحريره حتى تنحس بالحمص واللحم طابوا مزيان، عاد بعدين قربوا يطيبوا عاد نزيد عليهم العدس ان شاء الله، خليه تاي النص ديال الطياب. المهم راكم فهمتوني. غادي ندير ان شاء الله دابا الحريره ديالي، وطبعا نحتاج الطماطم ديال الحكه، معجون الطماطم تا هو غنديرها في الاخير مع من نبي نخلط بالدقيق، ونبي 2 مكعبات نتاع الضمه ديال البنه ان شاء الله، 2 ديال كيقول لك كنور، 2 كنور. ايوا ان شاء الله نتوما تبعوا معايا الخطوات. اول حاجه نخدم هاد الخلاط ديالي التحليه هذا. طبعا هو فرمنا القزبر والمعدنوس والكرافس ديالنا، كنفرموهم مزيان. طبعا كنفرموهم بهذا الخلاط هذا باش فرمتهم، والطماطم كنديرها هنايا كندير مع شويه الماء وكنديرها هنا كنطحنها. دابا غادي نشعلوا على الغاز ديالنا باش نشحروا الحريره ديالنا شويه. اوكي، نديرو دابا زيت الزيتون ديالنا، نضيفو البهارات ديالنا، نضيفو شويه الزنجبيل، كركم، بودره ديال الثوم، طبعا كندير عيني ميزاني، فلفل اسود. طبعا الملحه بغيت نخليه حتى يطيب ليا الحمص باش تخلي الحمص يطيب بسرعه، ان النوعيه ديال الحمص اللي درت اليوم شفتو قاصح بزاف، غادي نضطر نخليه حتى يطيب. الملحه ما كتخليش الحاجه كطيب. ايوا نشحروا دابا الحريره ديالنا، نخلوها تشحر. ملي تشحر مزيان نضيفوا عليها هاد الصلصه ديال الطماطم ديالنا اللي طحنا ومعجون الطماطم 2. بعد ما يقرب نحس بالحمص بدا كيطيب هو واللحمه، غادي نضيف العدس. وان شاء الله تعجبكم الوصفه ديالي، طريقتي في تحضير الحريره. اهم شيء في الحريره والسر ديالها هو يكون الكرفس كتير والطماطم تكون فريش. صافي الا كانت الطماطم كثيره والكرفس والمعدنوس صافي كتجي حريره لذيذه. ايوا بقاو معنا نكملوا الفيديو، لان ان شاء الله باقي غنحضر معكم حاجات اخرين ان شاء الله، ماشي غير الحريره. هانتوما هي الحريره ديالي بعد ما شحرتها وديك الطماطم اللي طحنت، 2 معالق كبار ديال معجون الطماطم. طبعا دابا حسيت بالحمص ديالي قريب يطيب، يعني وصل نص طياب. غادي ان شاء الله نضيف دابا العدس ديالي، نحرك صافي ونخلوها حتى طيب مزيان، نحسوا بالعدس ديالنا طابت كلشي، وغادي نخلطوا لهاديك الساعه الدقيق. نقدر نزيد فيها شويه شعيريه ولا ما نزيدهاش على حساب. ايوا نخليكم دابا هي الحريره ديالنا كطيب، وان شاء الله ننتقلوا معكم الخطوه الثانيه.
دابا غادي ندوزو معكم دابا نحضروا الرز ابيض بالمكسرات. شفتوا عندي هنا الزبيب، عندي الجوز، عندي اللوز. طبعا عندي هذا الرز، هذه الكميه تاع الرز، وكتنقعوه كنخليوه في ميه سخونه لمده 10 دقائق وبعدين نصفيوه نخليوه يتصفى مزيان. عاد بعدين ندوزو باش نحضروا حنا وياكم. عندنا فلفل اسود، نحتاجو بس الفلفل الاسود والملح فقط، وطبعا وزيت الزيتون. نوريكم كيفاش كيجي رز ابيض كل حبه بوحدها، ما كيجيكم لا معجن لا شيء. المكسرات هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه، وسهله جدا جدا وسريعه، لكن تبعوا الخطوات وهاد النصائح اللي غنقول لكم عليها باش يخرج معكم الرز ابيض من غير ما تحتاجوا لا تفوروه في كسكاس، لا تجيكم كل حبه بوحدها. ايوا تبعوا معايا الخطوات حبيباتي. هو الرز ديالي بعد ما صفيته زدت ليه زيت الزيتون. هنا زيت الزيتون، طبعا الرز على حساب الكميه اللي نتوما بغيتو. تنحاولوا نديروا الغاز يكون نار عاليه شويه حتى نشحروه. غنضيفوا الملح ديالنا، نضيفوا الابزار ديالنا، صافي طبعا. ونبداو نحركو. لازم هذا الرز يتشحر مزيان في زيت الزيتون والملح اللي درناها، ونحركوه مزيان. طبعا نخلوه يتشحر مزيان في الزيت، ونكونوا مجهزين طبعا الماء غليان. ضروري يكون الماء غليان، يكون جاهز حداكم باش بعدين نبداو يكون نار عاليه باش كتشحروه. بعدين نوريكم بخطوه بخطوه. شفتوا هو بعد ما يتشحر الرز ديالنا مزيان. ديما نحركو بشي ملعقه خشبيه مش الحديد. نسويو بهذه الطريقه هذه. نسوي بحال هكا. بعدين نضيفو ليه الماء، نقصوا النار، ناقصه على نار هاديه
لما نحس بالمعام على الرز صافي كنضطر ما نعمروش بالماء بزاف. لازم الماء يوصل لهذا الحجم هذاك يغطي الرز فقط. نحس بالرز ديالي تغطى كنحبس المكسرات ما غنضيفهمش دابا. كنحس بالرز ديالي قرب يطيب عاد غادا نضيفهم باش ما يتعجنوش ليا في الكامينه. صافي كنسدو على نار هاديه تقريبا. بعدين نقول لكم شحال خدام من عندي ديال الوقت، لان كل رز والنوعيه ديالو. فيه الرز اللي بسرعه كيطيب بحال هذا الرز بسمتي يعني. المهم ها هو الرز ديالنا خليناه على نار هادئه جدا حتى يقرب يطيب. عاد بعدين نضيف ليه هاد المكسرات والزبيب ديالي وداكشي نزيدهم بعدين ان شاء الله الرحمن الرحيم. صافي ساهل يعني، طريقته سهله ما يحتاجش بزاف. ايوا صافي دابا نبي نوريكم. انا جاهز طبعا حاجات كثيره جهزتها. جهزتها كنحطها هنا في هاد الطابله باش بعدين نجهز الماعن اللي غادي يمشيو للحديقه ان شاء الله. غادي نفطروا فيها. نتمنى من الله نقاد كلشي ونصور لكم قبل ما يجيو الناس. نتمنى الا جاو الناس ما نقدرش نصور لكم كلشي. يلا تبعونا حبيباتي. هو بعد ما نحلو على الرز نتاعنا كنحسو فيه نشف من الماء كنضيفو دوك المكسرات من الفوق. الا حسيتو بيه باقي قاصح ونشف من الماء نهائيا نزيدو شويه الماء من الفوق شوي صافي. كدير المكسرات ديالنا وكنغطيوه تاني واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه وصافي تنحلو عليه كيكون جاهز الرز ديالنا. طبعا المره الاولى كياخذ معكم 20 دقيقه. بعد ما كدير المكسرات تخليه واحد 10 دقائق تاني ولا 15 دقيقه على حسب الرز. الوقت ديالكم تشوفوا على حسب الرز ديالكم. ايوا صافي هذا هو اللي كاين ونوريه لكم بعد ما ان شاء الله نجهزو كله. ها هي الحاجات ديالنا جهزات. هنا سلطه الرز طبعا هذه الخيار والجزر مع الياغورت طبيعي كنديروا معاهم فصوص ديال الثوم والشبت شويه الابزار والملحه. وهذه هي سلطه الرز. هذه سلطه سودانيه تو ان شاء الله نتشاركها معكم على القناه بوحدها. هذه السلطه طبعا بالجرجير غادي نخلطوها غادي. هذا الرز اللي درت انا وياكم بالمكسرات. هذه الحريره ديالنا شفتوها الحريره ديالنا وجدات. هنا المشاوي ديالنا شفتوهم. هنا قطبان الكفته بغوشي ديال الدجاج وديال اللحم. هنا الجوانح ديال الدجاج تما مشرملين. هادشي كله طبعا غادي يمشي يتشوى في الشوايه. عندي هنا الزيتون مشرمل وكاشير. عندي واحد الصلصه هذه سميتها الشطه السودانيه. تمر عندي سلو هنايا. طبعا انا كنوجد هنا معكم كنجهز في البطبوط. انا كنطيب فيه دايره لهم البطبوط يطيب. القهوه ديالي غادي نديرها لهم مع الزنجبيل كيشربوا القهوه بالزنجبيل. وخلاص حبيباتي اهو كملنا هذا الشيء. غادي ان شاء الله نمشي دابا للجردان نوريكم الطابلات اللي وجدت. ان شاء الله نوريكم الطاولات ديالي كيف جهزناهم الشوايات. لكن للاسف ما عطاش نقدر يزوجي ويصور لكم داكشي اللي كيشوي ولا. المهم غنحاول الا ما صورت. المهم راه خديتو فكره على الحاجات اللي جاهزه عندي. ها هي الحمد لله كلشي. هذا البطبوط ديالي راه عندنا بزاف في قناه البطبوط. ايوا حبيباتي هذا مكان. هذا هو مكان. هذا هو الفطور ديال الاصدقاء ديال صحابي ديالي. تو ان شاء الله نخرج للجردة نصور لكم كيفاش جهزت الطابلات. وان شاء الله نتلاقاو في الجردة ونتلاقاو في الفيديو ان شاء الله على الخارج. يلا مع السلامه.
هما الطاولات ديالنا جهزناهم. هنا المشروبات ديالنا صافي. خلينا غير نجيبو الأكل ديالنا نستفوه. خلاص هي الحديقة ديالنا مازال ما كاملاش طبعا. الطايش ديالنا باقي قدامين فيها مازال ما كملناهاش. ايوا خلاص هنا ان شاء الله غادي نفطروا هنايا خلاص حبيباتي. طبعا ما نقدرش نصور لكم الشوا. دابا نشوف نبي الزوج ديالي ياخذ لي لقطات وهما كيشويو، ما يبيش راه صافي خديتو الفكره تحت الفطور ديال الاصدقاء زوجي ان شاء الله. هنا في الحديقه غيفطروا غيشووا الرسوم ويديروا كلشي الرسوم. انا ولادي ما غاديش نحضروا حيت هما غير رجاله مع بعضهم. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم الفيديو ديالنا، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا لنا لايك وتشجعونا حبيباتي، وتشاركوا معنا في القناه. ونتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو مقبل ان شاء الله. وطبعا لا صوروا شي لقطات دابا نخليهم لكم في اخر الفيديو، ما تصوروش. المهم راه خديتوا الفكره ودعمونا، ونتمنى من الله نلقاكم في فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامه، في امان الله.